عرفتي اكثر لحظة ادراك وقعت لي، كيف ما كتعرفوا حنا ولاد التسعينات، عزيز علينا الاغاني ديال سبيستون، وكنت جالس كنتمزك الابطال الديجيتال. فخ غريب وقعنا في عالم الأرقام، ضعنا. كيف الخروج؟ كيف الخروج؟ من أين الطريق؟ ومع انا جالس نتمسك الكلمات ديالها، حسيت بهم بواحد المعنى في شكال، بحال الا كيدقوا علينا حنا ولاد التسعينات. ها انتم سير معايا دقه دقه وغادي تشوفوا شنو كاين. في فخ غريب وقعنا في عالم الأرقام، ضعنا. شنو معناتها؟ معناتها حنايا دابا ولاد التسعينات جينا في الوقيته ديال دخل الانترنت، مع دخل الانترنت مع سرحنا فيه ويدخلنا الحلوفه. اسمع اسمع الكماله. كيف الخروج؟ كيف الخروج؟ من أين الطريق؟ عالم غريب. وحنا ديما كنبقاو نقولوا وعلام. نواجه الأخطار، نقاوم. وديما كنقولوا حنا في الحياة ديالنا حنا كنتقاتلوا مع الحياه، داكشي علاش نواجهوا الاخطار ونقاوم. نلقى عدوا ونقابل 1000 صديق. قال لك نلقى عدوا ونقابل 1000 صديق، اللي تا هما صدقوا ولا تلقى. شوفوا، كملوا الاغنية وقولوا لي شنو هما الميساجات الاخرين اللي بانوا لكم. نعلم أن لن يعيدنا الأمل.